اتونسيون هاد لي سيري اللي غنهضر لكم عليهم اليوم من الاحسن تكون عندك اكثر من 18 عام باش تفرجي فيهم، ماشي حيت سون دي سيري خايبين، ولكن حيت تو سامبلومون فيهم دي سين اللي يقدروا يشوكيوك الا كنتي صغيره. دونك ما كنمسحكش تفرجي فيهم. فوالا. السلام ومرحبا بكم معايا في القناه ديالي زي بيوتي. انا فرحانه حيت كنتلاقى بكم في فيديو جديده، سورتو كو هاد ستيل ديال الفيديو ما عمري درتو، اول مره نديرو. وعلاش درتو؟ حيت ملي بقيت كنفكر في هاد العيد الكبير قلت صافي ما بقيتش باغا ندير ميك اب توتوريال بوغ العيد الكبير، ما بغيتش ندير جيت ريدي ويز مي بوغ العيد الكبير باسكو هادو فيديوهات اللي ديجا درتهم وصافي بارك علينا منهم. بغيت نبدل شويه ونشوف شنو هي الحاجه اللي تقدروا تحتاجوها نهار العيد ابار ميك اب توتوريال ولا جيت ريدي ويز مي وابار بولفاف وتذبح الحولي وتسلخو وتشوف الدم. دونك هادشي ما نقدرش نهضر لكم عليه. جيت كنتوجه للناس اللي كيقنطوا بحالي بيتيت نهار العيد اولا اللي ملي كيساليو تماره العيد كيبغيو يتكاو ويتفرجوا في شي حاجه عجباهم. دونك انا جيت درت لهم هاد لا فيديو فكرت فيهم وقلت علاش لا ما نتورني لهم شنو هو لو توب 10 ديال المسلسلات اولا لي سيري المفضلين ديالي اللي يقدروا يعاونوهم انهم يدوزوا الوقت في هذا العيد الكبير اولا في اي وقيته واحده اخرى كيقنطوا فيها. لي سيري توت فاصون اون نا جامي اسي، لي سيري عزاز علينا وكنبغيو نتفرجوا فيهم. ان توكا انا كنحماق على لي سيري وعزاز عليا نتفرج فيهم. وقلت شنو هما لي سيري اللي عجبوني بزاف واللي نقدر نقترحهم على البنات باش حتى هما يدوزوا الوقت ويعجبهم الحال. دونك عندي لكم بزاف ان توب 10 ديال لي سيري بريفيري وغادي نزيد عليهم واحد الخمسه ديال لي سيري واحد اخرين اللي سالاو لي سيزون ديالهم كاملين واللي يمكن لكم تيليشارجيوهم دو ا زد حيت سالاو ما غادي تعاود تخرج حتى شي سيزون جديده. مي قبل ما غادي نعطيكم هادشي كامل غادي نقول لكم شنو هما لي سيري اللي ما نهضرش عليهم، جوج اللي كلشي كيهضر عليهم اللي فين ما كدور كتلقى سبويلر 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 وطول الموند ما تفرجتيش فيها. ما تقوليش ما تفرجتيش فيها، تفرجتيش ديك لا سيري؟ نو ما تقوليش ما تفرجتيش فيها. Game of Thrones. Game of Thrones تفرجت في 5-6 الحلقات الاولين ديال لا سيزون الاولى، ما حملتهاش، ما عنديش مع اللباس القديم، ما عنديش مع لي زيبي، ما عنديش مع الغيره، وهادو هما لي 3 تروك اللي كاينين في Game of Thrones. زيد عليهم لي ديناصور جو بونس تاعهم، نون لي دراغون ça m'intéresse pas. donc Game of Thrones واخا كلشي كيهضر عليها كلشي كيقولك تقوليش ما تفرجيش في Game of Thrones واعره بزاف، انا non très peu pour moi ce genre de série. donc ما نهضر لكمش على Game of Thrones et puis ما نهضر لكمش على une autre série اللي كلشي كيقولك ما تفرجتيش فيها، elle est juste géniale، ما تفرجتيش ديك لا سيري واعره. Vikings j'aime pas، قلت لكم ما عزيزش عليا اللباس القديم، عزيز عليا بنادم يلبس بحالي. d'ailleurs هاد لو pull pour celles qui demandent et vous êtes nombreuses à demander جاي من زارا. donc عزيز عليا لي سيري en fait اللي elles se déroulent في الوقت الحالي. c'est aussi simple que ça. les épées ou les armures très peu pour moi. دونك غادي نعطيكم قبل ما ندوز لو توب 10 ديال لي سيري بريفيري ديالي نعطيكم 5 ديال لي سيري كما قلت لكم اللي سالاو لي سيزون كاملين يمكن لكم تفرجوا فيهم دو ا زد، يعني ما غادي تعاود تخرج حتى شي سيزون جديده عليهم. لا بروميير سيري هي Desperate Housewives. سي ليستوار ديال 4 صحابات، كنظن 4 صحابات اللي عايشين في واحد لا بونليو في امريكان اللي سميتها ويستريا لين. اي كيبان لكم باللي لا بونليو زوينه بيزيبل فيها غير الناس المرفحين لابسين زوين عندهم وليدات كيحمقوا، ولكن هاد لا بونليو regorge de crimes et d'affaires غراب اللي ما غاديش نحرقهم لكم واللي غادي نانفيتيكم انكم تمشيو تفرجوا في Desperate Housewives باش تعرفوا عليهم. اون دوزيام سيري اللي سالات واللي كنقترح عليكم انكم تمشيو تفرجوا فيها الا كان عزيز عليكم لي سيري اللي كيقتلوا بالضحك، سي لا فريندز دي طون مودرن. سي هاو اي ميت يور ماذر. سي اون سيري اللي كتعاود لكم على كيفاش واحد الراجل تلاقى بمرته، ان فيت كيجلس ولادو قبالته وكيبقى يعاود لهم كيفاش تلاقى بماماهم. مي قبل ما يعاود لهم كونكريتمون ويدخل في صلب الموضوع كيعاود لهم حياته كامله، كيفاش دار تخدم، كيفاش دار طاح امورو دو لا بروميير في في حياته، كيفاش ولاد صحابو ولدو، كيفاش واحد صاحبو سي ان دراغور انفيتيري اللي كيقلب على مليون مانيير انه يدراغي البنات وانه يتصر عليهم وبيان سور يتصاحب معاهم. هادشي كامل كيدوز في لا سيري. سي اون سيري اللي كتقتل بالضحك وانا لو بيرسوناج برينسيبال ديالي في هاد لا سيري هو بارني ستينسون، ماشي لو بيرسوناج برينسيبال باسكو لو بيرسوناج برينسيبال سميتو تيد، مي انا اللي عزيز عليا في لا سيري واللي كيقتلني بالضحك واللي زعما هو اللي خلاني نبدا نتفرج في لا سيري كل نهار سي بارني ستينسون. واحد البيرسوناج كيقتل بالضحك هو داك لو طومبور اللي قلت لكم، داك لو دراغور، داك لو كازانوفا.
هذاك غادي يقتلكم بالضحك سي سور. لا ترويزيام سيري اللي سالات واللي كنقترح عليكم انكم تفرجوا فيها سي لا سيري ديال لو مونتاليست اللي بيان سور كيمثل فيها لاكتور سايمون بيكر. كيمثل انه شواف، انه يعني كيهضر مع لي مور، انه كيعرف الغيب، ولكن بيان سور هادشي كامل كذوب. هو عنده غير دقه الملاحظه، وبديك دقه الملاحظه كيقدر يعاون البوليس على انهم يحلوا دي زافير دو مورتر ولا دي زافير دو كيدنابين ولا شي حاجه بحال هكذا. دونك هو كيعاونهم عليهم، ولكن غير بدقه الملاحظه. مي il fait croire انه tout simplement زعما شواف، مي سي با فري. Ensuite, la quatrième série اللي سالات واللي كنقترح عليكم انكم تشوفوها هي Gossip Girl. سي اون سيري اللي انا عجبتني بزاف، اللي تعجب غير الناس ما تعجبش الدراري. هنا ام شور من هاد القضيه. سي اون فيت 4 ديال صحاب جون زوينين، عندهم الفلوس، كيلبسوا زوين، كيخرجوا باغتو، واللي عندهم مشاكل ما بيناتهم، شي كيتصاحب مع شي كيترومبي شي كيضارب مع شي. المهم سي ان كاستيت شينوا. واللي زوين في ليستوار كامله هي انهم كيلبسوا زوين بزاف. وانا كنبقى حاضيه غير سيرينا فان دو روتسون. شنو كتلبس سيرينا فان دو روتسون؟ هي لو بيرسوناج برينسيبال ديال هاد لا سيري غوسيب جيرل. اي نسيت ما قلت لكمش لو تروك ديال غوسيب جيرل سي كو كتقدر توقع شي حاجه في لونطوراج جوستومون ديال هاد الاشخاص اللي مصاحبين مع بعضياتهم، وكتنشر على لي ريزو سوسيو حيت شي واحد اللي زيبي، وكتخرج لي زانفورماسيون اللي حتى واحد ما باغي يخرجهم، وكتعلنهم هكذا في لي ريزو سوسيو والناس كاملين، وكتفرشهم كما كنقولوا. انسويت لا سانكيام سيري اللي سالات واللي كنقترح عليكم انكم تفرجوا فيها هي مون اونكل شارلي، اولا سميتها بلونجلي سي تو مان اند هالف. لو بيرسوناج برينسيبال هو شارلي شين. سي واحد الراجل اللي عنده 40 عام واللي والو ما مفاكش مع العيالات والقصاهر، ما باغيش يتزوج، ما باغيش يدير ولاد، باغي غير الحياه وبومبيراب، اون بليس عنده الفلوس بزاف، دونك اي حاجه كيبغيها كيقدر يشريها بالفلوس. انسويت واحد النهار خوه كيطلق وكيجي هو وولدو يعيشوا معاه، وكيمرض في حياته داك شارلي شين حيت ما كيبقاش يقدر يدير كاع داكشي اللي بغا، واخا هكاك ما مقصرش. والبرهوش تا هو اللي جاي في لا سيري، ولد خوه كيقتل بالضحك زبله مور الاخرى. حتى هو الى برون كيشوف سون اونكل كيدير الزبايل كيتعلم منه غير زبله على اختها. سي اون سوبر سيري اللي كتقتل بالضحك. ابري يونا كي فون فوار بلي هاد لا سيري الي ان بو ميزوجين باسكو كتهضر خايب على العيالات، يعني العيالات تابعين الفلوس، elles s'en foutent un petit peu, elles sont écervelées، ما عندهمش الدماغ. سي اون سيري اللي خاصكم تاخذوها او سكوند دوغري. لا خديتوها او بروميير دوغري فحال هكا راه ما غاديش تعجبكم، مي راها سي اون سيري اللي كتقتل بالضحك. المهم انا كنقترحها عليكم، كنقترحها على اللي عندها اكثر من 18 عام. حقيقه كاع هاد لي سيري وقيله اللي كنقترح عليكم سون دي سيري اللي كنقترحهم على البنات اللي عندهم اكثر من 18 عام، حيت في لا بلوبار ديال هاد لي سيري فيهم واحد لي سيكونس اللي ماشي تاليه، دونك فيت اتونسيون. دونك هذا كان لو توب 10 ديال لو توب 5 ديال لي سيري تيرميني. غادي ندوز دابا رابيدمون لو توب 10 ديال لي سيري اللي كنقترح عليكم باش تفرجوا فيهم واللي مازالين لي سيزون كيخرجوا فيهم. اول سيري كنقترح عليكم هي سوتس، خطيره كلشي كيهضر عليها. سي واحد لافوكا اللي مجهد بزاف، المهم خطير في الخدمه ديالو، اللي غادي يخدم معاه واحد لافوكا اللي ما عندوش ديبلوم. هو دونك هذاك خين اللي خدام معاه غير داير راسو افوكا، وبيان سور لا تعرفات القضيه عند البوليس غيدخل الحبس. الي تري دوي، الي ميم سور دوي، خطير بزاف، ولكن القضيه شويه حامضه عنده حيت il n'a pas le droit d'exercer en tant qu'avocat. et c'est une très belle série. فهمتيني تقدر تشوفها دو كوتي ديال لاميتي ديال البيرسوناج برينسيبال مع هذا البيرسوناج اللي خدموا معاه، تقدر تشوف ايغالمون من ناحيه شحال انتيليجون الواحد ملي كيبغي يوصل شي حاجه كيقدر يوصل ليها. المهم سي اون بيل سيري اللي كنقترح عليكم والسلام. لا سكوند سيري اللي كنقترح عليكم في التوب 10 سميتها وايت كولر. سي il s'agit de واحد لو فوسير ديال لي زوفر دار اللي كيخدم مع البوليس باش يديتيكتي جوستومون لي فوسير، ويديتيكتي الناس اللي كيزوروا هكذا لي زوفر دار، والناس اللي كيهربوهم، والناس اللي كيشفروهم. دونك هذه هي الخدمه ديالو. علاش بغى يخدم مع البوليس؟ حيت تو سامبلومون كان في الحبس، وكانت هذه لا كونديسيون انه يخرج من الحبس، هو انه يتعاون مع البوليس. لا troisième série اللي كنقترح عليكم سميتها هاوس اوف لايز، اي سي اون تري بيل سيري. هاد لا سيري هاوس اوف لايز كتهضر على مارتي كان اللي هو سي ان اكسبير ان ماناجمنت، جو بونس سي ان كونسلتون ان ماناجمنت اللي خطير بزاف، عنده بزاف ديال السوكسي. ولكن علاش عنده هاد السوكسي؟ باسكو كيستعمل كاع الاساليب اللي مشروعه واللي غير مشروعه
باش ينجح في القضايا ديالو وينجح في العمليه ديالو باش يربح الفلوس. كيوريك فين بنادم يقدر يمشي بعيد بعيد بزاف غير كو باش يكون ساكسيسفول كما كنقولوا في الدومين بروفيسيونيل ديالو. دونك هاد لا سيري هادشي اللي كتعاود فريمون بون. انا كنعطيكم غير ملخص ما كنبغيش نسبويليكم مي فريمون سي تري تري بيل سيري كنقترح عليكم انكم تشوفوها. لا كاتريام سيري كو جو بروبوز في هاد لو توب 10 سميتها امباير. مي جو زاري تو سويت لما كانش عندكم مع لي مسلسلات اولا لي سيري اللي كيكون فيهم بزاف ديال الموسيقى هاد لا سيري ماشي ديالكم، حيت هاد امباير كتعاود القصه ديال واحد الاب اللي عنده اون سوسيتي ديال الموسيقى في ميريكان واللي جوستومون il a créé un empire فريمون ديال الموسيقى. اي جاه واحد المرض وقال لولادو خاصني نشوف شكون فيكم اللي غادي يكون قاد وكابابل باش يشد هاد لا سوسيتي من مورايا. المهم ابري كيدخلوا لي زيستوار دو فامي. ليكس فام ديالو كتخرج من الحبس حيت ما نقول لكمش علاش. ليكس فام ديالو كتعاود تخرج من الحبس وكتدخل حتى هي في لافير. المهم قضيه مشبكه زوينه هاد لا سيري. الا ما كانوش كيعجبوكم لي سيري اللي وسط منهم بزاف ديال الموسيقى امباير تقدر ما تعجبكمش، انا عجبتني بزاف. La cinquième série ou plutôt la quatrième série que je vous propose انكم تشوفوا في هاد لو توب 10 سميتها سكاندال. حطك شي بحدايا حيت غادي ننسى اليوم. سكاندال سي اون سيري اللي كتوريك فيها واحد لا كونسلطانت اون كومونيكاسيون اللي سميتها اوليفيا بوب اللي فريمون كتحل كاع المشاكل حسيمسي سورتو المشاكل ديال لا ميزون بلانش والمشاكل ديال لو بريزيدون دي ايتازوني حيت هي كانت خدامه معاه شحال هادي وكانوا كيتباغاو ولكن لو بريزيدون دي ايتازوني بيان سور مجوج ولكن كيبغي اوليفيا بوب. دونك سي اون هيستوار دامور مخلطه مع اون هيستوار دو بوليتيك. كتشوف ان بتي بو لي دوسو دو لا بوليتيك بلي سي با تو طون لو بريزيدون كي ديسيد في امريكان بيان سور سي اون فيكسيون مي سي ان بتي بو سا اوسي دون لا فري في. كنقترح عليكم فريمون باش تمشيو تفرجوا في هاد لا سيري حيت زوينه بزاف. لا سانكيام سيري اللي كنقترح عليكم في مون توب 10 سميتها ميستريسز. سي ليستوار ديال دي كوبين ان فيت دي كوبين اللي عايشين حياتهم واللي كيوريك ان بتي بو الحياه العاطفيه ديال كل وحده فيهم. ما غاديش نزيد نهضر في هذا لو سوجي باسكو ممكنليش ندخل نزيد نتعمق في هاد لا سيري مي فريمون كيوقعوا دي تروك دو دانغ دي تروك مهم كتشدكم. سي لو جونغ دو سيري اللي كتبقاي كتحسي انك قريبه ليهم كتقولي ما شفتش اختي كريمه فهمتيني تو امبرسيون ديتر معاهم كنتي وحده من صحاباتهم وخاصك تعرفي مع من صاحبت هذه ومع من تفرقات هذه ومع من تزوجات هذه. المهم داكشي ديال الافلام المصريه ميستريسز سي سا فوز انتريس. لا سيزيام سيري اللي كنقترح عليكم انكم تشوفوها سميتها غريز اناتومي. اي سي اون سيري اللي تقدر ما تعجبش كلشي، انا عجبتني بزاف. سي اون سيري ميديكال عرفتوا داكشي بحال ديال دكتور هاوس وداك التخربيق يعني كتشوفوا المرض بزاف. لا سيري هذا تقطعت ليه يديه هذا تقطعت ليه رجليه والدم وانا ديما دايره لعينيها باش ما نشوفش الدم حيت ما كنقدش عليه. Mais c'est quand même une très très belle série parce que au-delà de l'atibba ou les maladies ou داكشي كاينه une vraie histoire d'amitié, une vraie histoire d'amour في هاد Grey's Anatomy. D'ailleurs انا ملي كندخل شي اوبيتال كنقول فينا هو دكتور سلون ما كاينش فينا هو دكتور مامور. بون بيان سور سي لا فيكسيون هادشي كامل ما كاينش مي سي اون سيري اللي تعجبكم الا كانوا كيعجبوكم لي سيري ميديكال بحال هكا. مي كل سيزون كتوقع شي حادثه تري تري فورت لواحد من لي بيرسوناج ديال غريز اناتومي. دونك وجدوا راسكم باش تبكيو. انا شحال من مره بكيت في الاخر لا سيري. انا هادي واحد كنت كنتفرج فيها وكنبدا نبكي كنعيش اللحظه معاهم. لا سيتيام سيري جو بونس فوالا لا سيتيام سيري اللي كنقترح عليكم في مون توب 10 سميتها نيو جيرل. سي اون سيري اللي تقدر ما تعجبش كلشي باسكو لومور لي تري بارتيكولي ديال هاد لا سيري. الضحك ديالها غريب شويه يقدر ما يعجبش كلشي. سي واحد البنت اللي شويه صايت لها الريح في دماغها اللي هي استاذه ديال الموسيقى ولا ما عقلتش. المهم استاذه ديال شي حاجه ما عقلتش كاع الاستاذه ديالاش وكتمشي تعيش مع واحد الدراري اون كولوكاسيون في دار وحده وكيجمعهم من بعد واحد العلاقه ديال صداقه كبيره بزاف مع دوك لي بيرسون وكاريمون كتبعها علاقه حب مع واحد فيهم. جو vous en dis pas plus. سي اون سيري اللي غادي تضحككم و ان طون غادي تشوفوا لا في اون كوميونيتي داكشي بحال ديال فريندز فهمتيني لا في ديال الصحاب مع بعضياتهم. Ensuite, une série اللي انا مازال لحد الان كنتفرج فيها سميتها Jane the Virgin. C'est la 8e série là que je vous propose je pense. Jane the Virgin c'est une série ديال واحد البنت qui se retrouve enceinte
mais tout en étant vierge. En fait, elle a été inséminée par Toeb, par un gynécologue. Elle a été inséminée, voilà. Elle a été inséminée par erreur. Donc du coup, elle s'est retrouvée hamla, mais ما كان عندها علاقة حميمية مع حتى شي واحد. Donc du coup, داكشي سميتها Jade the Virgin. Ensuite, كتصدق ديك لا بيرسون اللي انسيميناتها كتعرفها وغادي تطيح في une relation d'amour معاه. Je vous en dis pas plus. المهم Jane the Virgin هي لا سيري اللي انا كنتفرج فيها اكطوالمون. نتوما كثر كتسولوني على سناب شات شنو هي لا سيري اللي كنتفرج فيها. سناب شات ديالي هو زي بيوتي، دونك abonnez-vous, n'hésitez pas. Et donc هي اللي كنتفرج فيها اكطوالمون. لا 9e سيري اللي كنقترح عليكم انكم تفرجوا فيها سميتها Drop Dead Diva. هاد Drop Dead Diva كيعاود القصه ديال واحد المانكان اللي كانت سايقه وماتت، ومني ماتت الروح ديالها مشات في الجسم ديال واحد لافوكات اللي الي روند، وزوينه انا كتجيني زوينه اللي الي روند. دونك دوكو ديك المانكان ولات محاميه، ولكن ملي كتشوف راسها ما كتحملش راسها باسكو كانت مانكان، كانت فورمتها مقاده وتو سكو تو فو، ولكن كان راسها خاوي في الفيلم في لا سيري. Et ensuite elle se retrouve في la peau ديال واحد لافوكات اللي elle est vraiment successful وخدمتها واعره بزاف، ولكن فيزيكمون ما عجباتهاش دو تو. et elle se retrouve كتخدم مع الفيونسي ديالها، الفيونسي المانكان اللي كان تا هو افوكا. دونك هي في قلب ديك لافوكات وكتبغي داك لافوكا، ولكن لافوكا ما كيبغيهاش حيت ما عرفهاش باللي هي لا بيرسون اللي وسط اللي في قلب لافوكات. المهم je ne suis pas sûre que فهمتوا هاد القطع، mais je vous conseille vraiment d'aller voir Drop Dead Diva. c'est une très très bonne série. سي حتى هي كتميلونجي ما بين الحياه الشخصيه ديال ديك المانكان اللي ماتت واللي تخشات في قلب لافوكات، و بيان سور كتشوفها كتدافع على دي دوسيي وعلى دي زافير وكتجيريهم، وزعما هي قالت لكم راه تري سكسسفول. اي بور تيرميني لا ديرنيير سيري اللي كنقترح عليكم انكم تفرجوا فيها، واخا بون انا بيرسونيلمون في الاول عجبتني بزاف، مي افور اي مزيور جاتني بدات كتحماض شويه، ما عرفتش واش غير انا ولا هي فريمون اللي حماضت. سي لا سيري اللي سميتها ذا فلاش. سي اون سيري بحال ديال لي كوميكس اي كومباني. دونك سي ان سوبر هيرو اللي شنو هو enfin on va dire le pouvoir ديالو c'est انه كيجري بزربه. C'est la personne la plus rapide au monde زعما. il est censé être la personne la plus rapide au monde. يعني كيقدر يتغلب على لي ميتا هيومان. لي ميتا هيومان هما الناس اللي فحالو، ولكن عندهم دوت بوفوار. كاين اللي مثلا عنده بوفوار انه يطيح الشتا مثلا، كاين واحد عنده البوفوار انه يردك حجره، كل واحد البوفوار ديالو. هو هاد فلاش il est censé يحبسهم انهم ما يخليهمش يخربوا العالم، ودونك هو غير كيجري بسرعه. دونك des fois je trouve que son pouvoir n'est pas très utile, mais bon je vous en dis pas plus. Donc هذه كانت هي la dernière série اللي كنقترح عليكم انكم تفرجوا فيها. فوالا سيتي تو بور هاد لا فيديو اللي اقترحت عليكم فيها ان توب 10 ديال مي سيري بريفيري اللي غادي يعاونوكم انكم دوزوا الوقت واللي ما غاديش يخليكم قنطانين. دونك كنتمنى هاد الفكره ديال الفيديو تكون عجباتكم. ما تنساوش تخليو لي دي بوز بلو الا بغيتو تشوفوا فيديوهات اكثر بحال هكا، دي فيديو اللي يقدروا يعاونوكم في حياتكم اليوميه ديالكم. مثلا هذه اون لوكورونس تقدر تحيد لكم القنط ديالكم. الا بغيتو تشوفوا بلوس دو فيديو بحال هكا في لاشين ديالي وفي القناه ديالي، ما تنساوش تخليو لي دي بوز بلو، عزيز عليا نشوفهم. ما تنساوش اوسي تخليو لي دي كومونتير وتقترحوا عليا دي سيري اللي نتوما مفرجين فيهم عجبوكم، واقترحوا عليا باش انا نمشي نتفرج فيهم ونقول لكم الراي ديالي فيهم. جاتون لي كومونتير ديالكم بحال هكا بغيت هكا دي كومونتير هكا على لي سيري المفضلين ديالكم في هاد الوقيته. انا غادي ندير لكم بيزويات كبار، نقول لكم عوجكم مبروكه بصحه وسلامه، وباش ما تمنيتو تهلاو ليا في راسكم. سلامه.